السلام عليكم، مرحبا بكم في الحلقة الثالثة من دويره في مالطا ولا اللي بغيتو. اليوم حلقة spéciale، علاش؟ حيتاش غادي نبداو الدويره ديالنا في مالطا. وقبل ما نبداو الدويره ديالنا في مالطا غنديو معنا واحد الضيف عزيز، الضيف اللي هو الكل في الكل. نمشيو دابا لعندو باش نتغداو بعدا، موراها ان شاء الله نشدو الطريق لين العاصمة ديال مالط اللي هي فاليتا. Alors information صغيره، غنبداو ب Tallinja Card ولا la carte اللي كتخليكم تاخذوا البوس هنايا في مالط facilement. هادي تقريبا كتبقى معك حياتك كامله، يعني تقدر تجي لمالطا هذا العام، العام الجاي تخدمها، ديما valable. كدير 28 اورو ونص مغربيه، قول واحد 300 درهم. صافي، يمكن لك تاخذ بها اي بوس واي ferry، اي باخره ديال التنقل. بحال دابا كاينين باخرات ما بين سليمة وفاليتا. وكيفاش دير تاخذ هاد la carte هادي؟ Simplement في leur site internet. هنا اللعيبات ديال الناس اللي كيجمعوا القراعي ولا اللي عندك قراعي ميكا كديرهم تما. تقريبا كل قرعه كدير واحد 10 سنتيم، درهم. مزيان مزيان الناس باش يحافظوا على البيئة و éviter القراعي بزاف. حنا دابا في بيمبروك، شو عند الوالد العزيز. هو الوالد غادي الفاليتا، هو الوالد العزيز غادي الفاليتا. يلا بدي نشدو الطوبيس. هما الطوبيسات في مالطا يجي لا جا عامر والله ما يحلك الباب حتى يشوف شحال الناس هبطوا. شوف واش يحلك ولا لا. تسنى لاحظ. وصلنا الى فاليتا. كي جاتك الوالد ساعة ديال الطوبيس؟ مرهقة. مرهقة. ومتعبه. الحمد لله بعد جبرنا بلايص فين نجلس. الله القسم. هادي la fontaine de Triton. تصادفنا مع جوج ديال الاحداث هذا النهار هنايا في فاليتا. كاين مهرجان ديال خلاص ديال الشهب الاصطناعيه، la finale، وكاين شنو كاين واحد اخر، كاين مهرجان ديال الورود. Tenai bus labai gražu. هادشي ديال بصح ولا ديال بالعاني؟ المهم الورد ديال غنقولوا ديال بصح. فين هو الوالد العزيز؟ من هنا كنطلعوا على هاد l'ascenseur هذا. دابا الفوق هذيك هذيك الجهة من لهيه في ديك البلاصة هذيك تما كاينه. لا يا ربي تلفت نشوف. من تما كاينه داك البركة، داك ال jardin ديال البركة. وهنايا هاد l'ascenseur، هاد l'ascenseur هذا باورو، كتهبط باورو، كتطلع باورو، كيهبطك les jardins ديال التحت، فهمتي؟ ال jardin ديال البركة ديال التحت، كاين ديال التحت وكاين ديال الفوق. هذاك ديال الفوق هما اللي كيطلعوا على البحر وكيطلعوا على داكشي جميل. دايرين دابا هاد فاليتا. المهم هاد الجهة اللي من هنايا جاية بحال واحد، sorry، واحد القلعه فيها فوقي والسفلي بحال هكاك. المهم اعتبروها بحال هكا. اللي مازال ما تفرجش في الفيلم ديال مايكل جاكسون يمشي يتفرج له، فيلم واعر. هذا اسيدي الا كان عقلي ينفعني، هذا ماشي الا كان عقلي ينفعني، هذا هو البرلمان، هذا البرلمان ديال مالطا. البناية ديال البرلمان ديال مالطا هي هذه هنا فين كاين. المهم البرلمان. واو، اليوم le 30، normalement كاين واحد المهرجان ديال الشهب الاصطناعيه. كانوا تقريبا 3 ايام، 3 jours. فين تالف الوالي؟ كنكتشفوا عالم اخر. ها انت، هذا البرلمان. هذا؟ نعم، هذا. البرلمان المالطي. هذا البرلمان ديال مالطا، لا فراس لاغطا. باش نكمل شنو كنت كنقول على المهرجان ديال الشهب الاصطناعيه، كانت normalement 3 dates. داز المهرجان الاول، المهرجان الثاني كان في، او لا، العرض الثاني كان في 25 في الشهر، والعرض الثالث و la finale اليوم في le 30. Alors ان شاء الله هذا النهار العشية مع 8 9 ديال الليل، 8 9 ديال الليل غتكون la finale. ان شاء الله نحاولوا نصوروا الاجواء كي دايره. نكملوا الدويره ديالنا. دابا حنا قبلت شنو دابا؟ هذا سيدي الاوبرا الملكيه، ياك؟ هذه الاوبرا الملكية وتبومباردات في الحرب العالمية الثانيه، ودابا ردوها بحال شي théâtre ouvert. يلا نطلعوا الا بغيتي. Normalement كانت اوبرا ملكيه، كانت بناية كبيرة وكانت les piliers ديالها. فيها دابا رجعوا فيها قهاوي وهنايا وواحد بحال عندي بحال عندنا في الكتبيه. كيبان والو من هنا. رجعت بحال انسان، رجعت بحال شي scène ديال les festivals. نمشيو من هنايا باش نوريك هاد سميتها. باش نوريك فاليتا على من تسمات. Thank you. Jean de la Valette, membre de la Ligue de Provence de l'ordre des Chevaliers de Malte. هذا هو ال chevalier اللي تسمت عليه مالطا. هي هذا. وهاد خونا هذا اللي هنايا جانا معاه cadeau. هذا النهار Jean de la Valette ولدو جالس حدا رجلو. وقيلا كيوجدوا لداك الشيء ديال fireworks، الشهب الاصطناعيه. هاد البلاصة حنا فين دابا هي اعلى نقطة كاينه في فاليتا، اعلى نقطة في فاليتا. فيها كاين هاد لا ما مجيها من ليه. هنا فين كاين داك اش كيعيطوا له هذا auberge de la Cassie، وفين كاين حتى البيرو ديال الوزير الاول ديالهم. اييه ها الفلوس ترى من تعطيهم رايت المثل. les croisières قداش ترى من هنا كيبانوا بحال شي عمارة، من هنا كيبانوا بحال شي عمارة. الله. وليد Vorher war doch, da war gar keins mehr. هذاك واش تبغى تاكلي جارك؟ شبط الجزء السفلي. للاسف جينا للبركة جاردنز الساعة 就是回艺术中心的。 مسدودين شادينهم. je pense يديروا شي حاجة على وديت داك l'événement ديال الشهب الاصطناعيه بال réservation شي حاجه. ايوا حنا ما درنا لا réservation لا والو. alors نكملوا الدورة ديالنا في فاليتا، ماشي مشكل. دابا هاد النهار c'est normal غيكون كلشي مسدود. نمشيو من هنايا دابا. تما فين كنا قبيلة هذيك، تما فين كنا قبيلة فاطمة درنا من هذا، جينا قلبنا الدورة من هنايا. دابا كاينين تقريبا شي ثلاثة ديال اللعيبة ديالنا منين تقضاو pastizzi. الشارع عامر، كاينين ثلاثة ديال الشوارع، هذا وحداه وحداه اللي هكا كبارين وفيهم الدوزه. لا كاين واحد ما كبر منه من لهيه فين كاينه Saint John's Cathedral يعني كاملين مربوطين، يعني يمكن لك تخرج منهم. هذا الاغلبية فيه des restaurants هكا في الوسط، spécialités maltaises italiennes. انت شوف على يدك اليمين دابا. هادي اللي هنايا la cathédrale الكبيرة ديال مالطا. راه المدينة ديالي مغطيه بالشجر. انا الشاف نمشيو من هنا، حيت لا كملنا نيشان من تما y a pas grand-chose، كاينين غير واحد هذا وكتخرج للبحر. هذه هي هاد la cathédrale، هذه Saint Jean، cathédrale de Saint Jean، هي اكبر وحده هنايا، اكبر وحده في مالطا، هي الكبيره، هي الجامع الكبير، الكنيسة الكبرى. هاد les cabinets هادو الخضر normalement راه كانوا des kiosques ديال les journaux، ديال سميتو ال journal. هذا دابا عليه الزحام لانه سميتو هو ال supermarché الوحيد اللي كاين هنايا ديال الناس، كيتباع فيه كلشي تقريبا، كيبقى 24 sur 24. المساحة ديالها ça va واحد ما كبيراش بزاف، راه هي اصغر عاصمة في العالم. Non، في اوروبا، في العالم قال لك كاين شي حاجة واحدة اخرى. هذا biblioteca. اش كيديروا؟ كيحتفلوا بداك ال Green Festival. شي زوين هادشي. جميل جدا. غير des pots simples، pot حدا pot حدا pot، وداروا جرده. يا سلام، même حتى الشجر راهم des pots، الزيتون كلشي، وراق سيدنا موسى، الحامض، كلشي كاين كلشي. المهم وحده ولا جوج عرفتهم، حتى باقي. وهاد الوريضه هادي الاحسن وريضه. هنا كنلقاو la statue ديال، نقراوها بالمالطيه، 7 تاع غونجو 1919. هاد statue كنتصوب رمزا للمقاومة ضد الاحتلال البريطاني في ذاك الوقت. شوف كتبان ديال الرسالة ديال فرانكلين روزفلت 1943، le 7 ديسمبر 1943. هذا المسرح سان جورج. ها هو جا عاوتاني، ها هو جا عاوتاني. الريحة ديال الحوت ولا ديال شي حاجة أخرى؟ شنو هو هذا؟ شي معبد. هادي، شوف وليد، اش شوف. لا لا، هذا Greek Catholic Church. Oui هذاك، مكتوبة سعود غريقية. جميل. هو هذا، هو هذا مسرح. مازال تبعنا خير الله هذا النهار هذا. الساعة دابا هادي 7:30، 7:30، مازال واحد الساعة نيت على ما يطيح الظلام. ورانا عاوتاني سيدي كاينين طراق. Nó ở gần cái Malta, thứ ba thứ tư thì con mới về. بحال بدا يظلام، قرب الموعد ديال le festival. صافي، مبقى لنا والو نشوفو. دابا راه حنا حدا فاليتا Food Market. كنبسط واش نديرو شي حاجة ولا نمشيو نشدو البلاصة ديالنا حدا السوق. We don't plan our trips. So نمشيو على كما بغا سيدي ربي كاين. تحركنا على بركة الله، مشينا نقلبوا على البلاصة فين غادي نجلسوا باش نتفرجوا في الشهب الاصطناعية، في المهرجان ديال الشهب الاصطناعية اللي غيبدا تقريبا دابا واحد 10 حتى 15 دقيقة. ايوا نتمناو لكم فرجة ممتعة. غنخلي لكم واحد المقاطع من ال show ديال المهرجان. ايوا غادي نشوفوا ان شاء الله الشهب الاصطناعية وحتى مهرجان ديال les drones. Night on the water, see the harbor glow. Your hand in mine, moving soft and slow. Friends on the rocks with the whole sky lit. Malta in July, and we live in it. Lala زوينة, قلبي كاينو. I feel the spark. I want more and more. Hold on, hold on, The sky is waking up, we're right here. And we're high enough. On danse sous les étoiles. One breath, one fire, one love. Malta, Malta, We rise tonight fire on the sea. In the silver light. Oh, sing it loud. We are the spark. We are the crowd. Malta, Malta, Feel that glow hearts in the air. When the colors blow. Oh, Don't let go, we burn together. And we know. Sand on our shoes, dancing past midnight. Your laugh hits hard like a brand new life. Je te veux close in the flashing red. Every dream we chased is above our heads. Bailamos toda la noche. Yeah, you and me, we're the proof. Oh, Hold on, hold on. The sky is waking up, We're right here. And we're high enough. On danse sous les étoiles. One breath, one fire, one love. Malta, Malta, We rise tonight fire on the sea. In the silver light. Oh, sing it loud. We are the spark. We are the crowd. Malta, Malta, Feel that glow hearts in the air. When the colors blow. Oh, Don't let go, we burn together. And we know. If you ever felt small, look up. The whole sky says You're enough. Nori smile, let it fall. Tonight we stand tall. Kapi, Kano, Say it back. Say it now. Malta, Malta, We rise tonight fire on the sea. In the silver light. Oh, sing it loud. We are the spark. We are the crowd. Malta, Malta, Feel that glow hearts in the air. When the colors blow. Oh, Don't let go, we burn together. And we know. Malta in the sky. Hey, hey, We're alive tonight. Malta, Malta. One more time, love in the air and the stars align. Lifted high, we found our fire. We found our sky. هو سيدي النهاية ديال ال festival. كان داك الشيء جميل، ياك الوالد؟ ها هو الكمية البشر خيالية. شو سكر؟ عندك اكثر من المتفرقعات. هي التفرقعه الكبيره، هي التفرقعه الكبيره، هي ترجع للدار. يا الله الله الله، هذا الطوبيس اللي خصنا نديو، يا اما 13 يا اما 14. ولا 16. 31، لا، يا 13 يا 14، وحده فيهم. 13 ما كاينش 13. حتى هو صالح، حتى هذاك راه هو صالح، غير هو حبيبنا معليش نحاولوا. نحاولوا نوصلوا بحال الساعة بعد باش نديرو شي update. ها هو جا. سانجري. هذاك ديال 11. يا ربي نوصلوا للدار. وبعد 3 ساعات. 1:21 وصلنا بسلام. الطوبيس الصراحة الله معضلة، اني هادشي totalement acceptable. علاش؟ حيتاش هاد l'événement هذا كان كبير بزاف و كان تقريبا واحد ثلاثة ديال واحد 2.5 ديال المليون ديال البشر اللي كانت هاد الليلة في La Valette باش تتفرج في الالعاب النارية. Alors باش تشد بلاصتك في الطوبيس كانت شوية القضية صعيبة، ولكن ماشي مشكل، الحمد لله وصلنا بسلام. دابا غنمشيو نعسو وغادي نكملو نهار واحد اخر باش نكملو La Valette كامله، حيت ما كملناهاش، بزاف د البلايص ما مشينا لهمش. غنوليو نرجعو La Valette باش نكملوها، ومن هنا لتما نتشوفو غدا ان شاء الله باذن الله. يلا تصبحوا على خير.